enregistrement على بركة الله. دونك الدراري اللي عنده شي كيستيون ولا اي حاجه دونك يقدر ياكتيفي الميكرو ويطرح السؤال ديالو. اوكي، حيت صراحه من بعد ما غنبقاش نشوف الشات دابا، انا خبعته ما بقاش يطلع لي لي ميساج هكا باش تبقى تبان لي ليكرون مزيان. دونك قلت هذا لو موديول هذا اي ديستيني اوز ستوديون ديال دوزيام اني لي فيليير ديال لي سي ام بي اس ام سي سيميا. دونك سيل فو بلي بارطاجي افيك فو زامي اللي عندهم هذا لو موديول هذا. دونك من بعد ما شفتوا ليليكتريسيتي 1 فيه جوج ديال لي بارتي، فيه ليليكتروستاتيك والالكتروسينيتيك. اوكي، دون لو ريجيم ستاتيك، يعني دون لو ريجيم اللي انديبوندون دو طون، لو ريجيم ستاسيونير. هنا دابا غنبقاو ندويو باغ لا سويت على لي كورون الكتريك. دونك كما عرفنا l'électrostatique comme étant la branche de la physique qui étudie les phénomènes. Quels phénomènes? Les phénomènes créés par les charges électriques statiques, c'est-à-dire des charges électriques et mobiles. Charge électrique, la vitesse d'ILH égale à 0. Donc, immobile في l'espace. داك الشيء من جهة électrostatique. واش شفتوا دوك لي فينومين ودوك لي لوا كلهم كيفاش كنحسبوا لو شون électrique. هنا دو ميم هنايا عندنا في المانيتوستاتيك اون فا. دونك اون مانيتوستاتيك اشنو غنعملوا؟ En magnétostatique, on va étudier les phénomènes magnétiques, mais produits par des courants électriques. باش متفقين غنشوفوا دابا شنو هما لي فينومين مانيتيك اوكي كريي المحدثه من طرف التيار الكهربائي. اوكي، وغنشوفوا باللي شفنا une charge électrique statique. Charge électrique statique, la vitesse d'IR égale à 0. Elle va créer quoi? Elle va créer un champ électrique. دابا غنشوفوا un courant électrique شنو غيكريي لنا. Les phénomènes créés par des courants électriques, il va créer ce qu'on appelle un champ magnétique. متفقين؟ وغنشوفوا كيفاش غنحسبوا حنايا هذا لو شون مانيتيك. دونك داكشي باش قلنا لو شابيتر الاولى. دونك لو بروميير شابيتر هي المانيتوستاتيك. دونك في هذا المانيتوستاتيك الشباب الله يرضي عليكم اشنو غنحاولوا نشوفوا في المانيتوستاتيك؟ غادي نجيو نشوفوا لي فينومين كريي بار لي كورون الكتريك ستاتيك c'est-à-dire stationnaire, le courant indépendant du temps. مزيان في هذا الشابيتر الاولى بما معنى كاين عندنا كما شفنا بور لو كالكول دو شون الكتريك. باش نقربكم لو بروغرام مزيان بور لو كالكول دو شون الكتريك كنا شفنا لا لوا دو كولون. هذا هو لو كالكول ديريكت باش نحسب لو شون الكتريك كريي بار دي ديستريبيسيون دو شارج. غنشوفوا دي ديستريبيسيون ديال الشارج لو شون الكتريك كريي بار هاد لا ديستريبيسيون. وشفنا لا لوا دو غوس. اوكي، هاد لا ميثود اللي هي سامبل pour calculer ou bien pour déterminer le champ électrique créé par des distributions de charges hautement symétriques, cylindre chargé, sphère chargée, etc. etc. بالنسبه للبارتي ديال المانيتوستاتيك قلنا بلي ان كورون الكتريك دي ديستريبيسيون ديال لو كورون كما شفنا لي ديستريبيسيون ديال الشارج. شفنا كاين ديستريبيسيون لينييك و سورفاسيك و فوليميك. دو ميم بور لي كورون الكتريك. مثلا نشوفوا الديفينيسيون ديال الكورون الكتريك ونربطوه بلا شارج. دونك انا دابا اوكي. Donc, je suis en train d'expliquer le programme. Donc, le courant électrique, il va créer un champ magnétique. Donc, on verra deux lois. Donc, la loi de Biot-Savart. Donc, la loi de Biot-Savart, c'est l'équivalent de la loi de Coulomb. Donc, c'est par le calcul direct, le calcul du champ magnétique direct. On va voir la loi d'Ampère, théorème d'Ampère. C'est l'équivalent du théorème de Gauss pour l'électrostatique. يعني انا شنو غنجي نعمل؟ غادي نجي نشوف دونك كيفاش غادي نجي نشوف كيفاش غنحسب لو شون مانيتيك. كيفاش غنحسب لو شون مانيتيك كريي بار دي ديستريبيسيون اوتومون سيميتريك. دونك هذه هي الشابيتر الاولى اللي هي المانيتوستاتيك. سي بون، وهي لا باز. الا ما فهمتيش لا الشابيتر الاولى ما عرفتيش تحسب لو شون مانيتيك. هاد لي بروبريتي اللي جايين كلهم في لي شابيتر اللي جايين ما غاديش تبرق فيهم ما تقشع. سي بون. مي au début du 19e siècle, بينوا اوكي بالاكسبيريونس بلي ان كورون الكتريك برودويزي دونك ان كورون الكتريك دونك برودويزي اوكي برودويزي ان شون مانيتيك. اوكي، مي هذا لو شون مانيتيك il va exercer غيطبق il va exercer une force sur un courant, un autre courant ou bien على واحد لا شارج الكتريك اخرى او موفمون. اوكي، دابا انا كنشرح لك البروغرام. مازال غادي ندير واحد لابليكاسيون ديال لا لوا دومبير، لا لوا دو كولون، لا لوا دو بيو سافار باش تعرفوا لو كالكول كيفاش كيدار. سي بون الدراري؟ اوكي.
دونك قلنا باللي هذا لو شومانيتيك بدورو غادي كريي اوكي غادي اكزيرسي. دونك هذا الشون هذا اكزيرس هذا لو شومانيتيك اكزيرس اون فورس كتسمى لا فورس دو لا بلاس sur un autre courant ok d'intensité I ou bien على واحد لا شارج الكتريك او موفمون ماشي بحال في الالكتروستاتيك. الالكتروستاتيك راه لا فيتاس ايغال زيرو. دونك خذوا معايا لي زيبوتيز باش خدامين حنايا الله يرضي عليكم باش ما تلقى حتى شي بروبليم في هذا الموديول. حيت بارفو حنايا فاش كتقراو سورتو في لافاك واحد النقطه اللي هي خايبه بزاف هو انكم كتنيجليجيو هاد لي زيبوتيز كتولي تخدم غير تمرين ودير الحل ديالو وبالتالي ما في هذه الحاله ما كتكونش انت فيزيسيان باش متفقين سورتو في هذه لابارتي. دونك حنايا راه كنبنيو بالنسبه لكم المحطات الاساسيه في لا فيزيك كلاسيك اوكي باش فاش تدخلوا ان شاء الله لا ميكانيك كونتيك ولا باش تدخلوا ديك القفزه النوعيه ديك لو با باش انك تنقز الفيزيك مودرن تعرف اشنا هما القصور ديال هاد لا فيزيك كلاسيك. دونك لا فيزيك كلاسيك اللي ديفيزي اون دو بارتي. كاينه لا ميكانيك اللي فيها ميكانيك دو بوين ميكانيك سوليد اللي كتسمى لا ميكانيك دو نيوتن وكاينه الالكترومagnétisme ماكسويل اللي كيقسموها لكم على هاد لي موديول الكتريسيتي 1 2 3 اكسيتيرا. واش متفقين؟ دونك خذ معايا لي زيبوتيز باش تفهم لا فيزيك فاش نكون كندير لا ريزوليسيون ديال شي اكزرسيس ولا شي حاجه من بعد فاش ندير شي انتربريتاسيون فيزيك حيت من بعد ان شاء الله مازال غنبقى ندير لكم دي لوجيسيال اوكي ودي سيمولاسيون على دي زيكسبيريونس عندهم علاقه بهذا الشيء هذا باش تخدموا حتى لي ترافو براتيك ديالكم اوكي. دونك قلنا باللي هذا الشو مانيتيك il va exercer une force كتسمى لا فورس دو لا بلاس. à la suite de cette observation من بعد هذه l'observation هذه les scientifiques ديالنا العلماء sont demandés اشنو قالوا باللي si à l'inverse un champ magnétique pouvait faire apparaître un courant واش ممكن un champ magnétique غيعطيني courant électrique. هادو هما اللي كيتسموا لي phénomènes d'induction électromagnétique. ابسط مثال هو المثال ديال البيكالا عندك في ديك العجله اللور كيكون عندك واحد الدينامو في واحد المغناطيس دونك فيه شو مانيتيك دونك اللي كيكري ان شو مانيتيك سو سون لي زيمون معروفه هذه في الكلاسيك لي زيمون. هاد لو شو مانيتيك كتوقع له واحد لا فارياسيون. هاد لا فارياسيون ديال الشو مانيتيك كيفاش كيدور ديك الدينامو اللي عندك فيه المغناطيس اوكي كيدور على واحد الوشيعه على واحد البوبين كيعطيك كورون الكتريك كيتسمى لو كورون اندو وهادو هما اللي كيتسموا لي فينومين داندكسيون الكترومagnétique. ما كنظن حتى شي واحد ما كيعرف هذا المثال ديال بيكالا الدينامو اللي كيكون في الرويضه ديال اللور اوكي. ولكن هاد ليبوتيز ديال ان شون مانيتيك il va créer un courant راه هاد ليبوتيز هادي a été confirmée 10 ans plus tard اوكي واحد 10 سنين من بعد اوكي. وهاد لي زيبوتيز ont été découvertes pas en 1830 من 1830 اوكي باش نعرفوا شويه ليستوريك با واحد الامريكي كيتسمى جوزيف انري من تما فين جات لونيتي ديال الفريكونس لينري. متفقين الشباب؟ دونك صبروا معايا شي شويه في هذا نقدم لكم لو بروغرام باش تعرفوا شنو في الموديول كامل باش حتى اللي عنده شي قصور ولا في شي حاجه سورتو في لي كالكول فيكتوريال في لي رابيل ماتيماتيك يحاول انه يراجعهم اوكي. دونك من بعد غادي نشوفوا لينيرجي الكترومagnétique اوكي وموراها غنشوفوا لي كورون التيرناتيف. الشباب في الزوم واش باقيين متبعين معايا حيت فيسبوك يقولوا لي هنايا كاين شي بروبليم د الكونيكسيون. شباب في الزوم شي واحد اكتيفي الميكرو سيل فو بلاي. وي مسيو. مزيان وي مسيو معاك. لو بروغرام واضح وي واضح. واضح. دونك لحد الان مزيان. دونك لحد الان حنا قلنا وصلنا لينيرجي الكترومagnétique اوكي. كاين شي بروبليم د كونيكسيون يمكن. دونك قلنا لينيرجي الكترومagnétique. لينيرجي الكترومagnétique غادي نشوفوا كيفاش غنحسبوا هاد لينيرجي الكترومagnétique اوكي من بعد ما نعرفوا لي ديستريبيسيون ديالنا. شابيتر 4 هي الالكتروسينيتيك ماشي الكتروسينيتيك مي غادي نشوفوا لي كورون التيرناتيف. شي واحد يقول لي شنو كتعني لو مو التيرناتيف؟ يلا اكتيفيو الميكرو الدراري ملي ما رانيش كنشوف في الشات جاوبوا معايا شي شويه باش هكذا. اشنو كتعني التيرناتيف؟ الترجمه ديالها التيرناتيف مي بالدارجه كورون التيرناتيف بمعنى اشنو هو الكونترير ديالها؟ هو كورون ستاتيك. بمعنى شنو كتعني التيرناتيف؟ موبيل. لا ستاسيونير يعني ما كيتعلقش بلو طون.
كورون التيرناتيف يعني كورون كيتعلق بلو طون، بمعنى حتى لا طونسيون كيتعلق بلو طون، بما معنى انه باللي في هاد لي كورون التيرناتيف هي لا بارتي من الالكتروسينيتيك. اوكي، هي ليتود دي سيركوي اليمونتي، كيكون عندي سيركوي ديالي، ها السيركوي الي اليمونتي باغ دي طونسيون التيرناتيف، يعني لو كورون كندير له بحال ما هكا داك الجينيراتور دو طونسيون كيتعلق بلو طون في دو تي. باغ اكزومبل في دو تي ايغال في ام سينوس اوميغا تي، دونك هذا il dépend du temps. اوكي، هنايا من بعد on va introduire ce qu'on appelle la notation complexe. دونك الدراري اللي عندهم بروبليم في لو لايف فيسبوك، غنعاود انني نبارطاجي معكم لونغوجيسترومون في الويب سايت beinscience.com، ما تنساوش تدخلوا لهنايا وغتلقاو كاع لي سيونس اللي دازوكم قبل. سي بون، مفهوم الشباب شنو كنعني في لي كورون التيرناتيف؟ مهمه بزاف لا نوتاسيون كومبلكس. علاش غنحتاجها؟ لانني غنقوم بالحل ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ لو في دو تي او بيان باغ لو اي دو تي. الا عاقلين على الباك عندكم معادلات تفاضليه كتقوم بالحل ديالها. لا نوتاسيون كومبلكس غتسهل عليا هذا الحل. متفقين؟ شابيتر 5 و6 كيكملوا بعضهم، هما لي زيكواسيون دو ماكسويل والبروباغاسيون دي زوند. دونك حاولت انني نجبد هذا البروغرام، نورمالمون ممكن نديرو في 3 شابيتر، لا مانيتوستاتيك اي فينومين d'aندكسيون نجمعها في شابيتر، لي كورون التيرناتيف شابيتر الثالثه هي البروباغاسيون دي زوند اي زيكواسيون دو ماكسويل. مي انا كنحب انني هذا البروغرام نمددو مزيان باش هكذا نتعرفوا على بزاف د الحوايج ونخدموا بزاف ديال لي بروبليم. دونك اي ديستريبيسيون ديال لا شارج، اوكي، ديال كيو ou bien distribution ديال لي كورون غنبقاو نسميهم لي جي، لي فيكتور جي densité de courant, crée donc charge électrique, elle va créer un champ électrique. Le courant de densité G, elle va créer un champ magnétique. Donc le couple champ électrique et champ magnétique, ok, sont créés par des distributions. On te prend l'espace sans défini, qui est un champ électromagnétique. J'aime bien l'électrostatique, électrique ou le magnétique, électromagnétique. Le couple satisfait aux 4 équations كيتسموا لك ايكواسيون دو ماكسويل. مهمين بزاف هاد لي ايكواسيون دو ماكسويل، مازال فاش غنطرقوا لهم غنديفلوبيهم ماتيماتيكمون وندخلوا حتى في لو كوتي فيلوزوفيك اي لو كوتي فيزيك ديالهم. اوكي، وكنركز على هاد لو كوتي هذا ديال الكوتي فيزيك. هما لي كالكول راه كتقراو هادشي وكدوزو وكتنساو عليه، مي خصك تاخذ شي حاجه في دماغك. دونك هاد لي 4 équations de Maxwell permettent، اسمع مزيان، de décrire la propagation des ondes électromagnétiques. اشنو هما لي زوند الكترومagnétiques؟ هو لا بروباغاسيون دان شون الكتريك دان شون مانيتيك، كيكونوا متعامدين ما بيناتهم. ولو ميليو دو بروباغاسيون اللي غنشوفوا في المستوى ديالكم هو لو ميليو. اش من ميليو؟ هو لو فيد. مازال في الالكترومagnétisme دون لا ماتيير غنعرفوا دوطخ ميليو بحال الديليكتريك المانيتيك اكسيتيرا اكسيتيرا. متفقين الشباب؟ شكون اللي عنده شي سؤال هنايا على البروغرام؟ شكون اللي عنده شي حاجه ما وضحتش؟ واش واضح؟ جاوبوا معايا الله يرضي عليكم باش نشوف واش راكم متبعين. شرفه وي مسيو حتى لدابا مزيان. مزيان، لو بروغرام هو هذا. اوكي مزيان. اوكي دونك قلنا باللي نبداو بالشابيتر الاول، نعطيكم دي نوسيون عليها. اوكي نبداو بلا لوا دو بيو سافار، نعطيو شي شويه على لوا دو بيو سافار. لوا دو بيو سافار في الشابيتر الاول المانيتوستاتيك. قلنا باللي لا مانيتوستاتيك، اشنا هي لا مانيتوستاتيك؟ لا مانيتوستاتيك اشنا هي؟ اي لا برانش de l'électromagnétisme ou de la physique classique يلا شي واحد يقول شنو كندرسوا فيها؟ كيétudier les phénomènes créés par du courant électrique statique. بمعنى غادي نشوفوا ان كورون الكتريك. اشنو هما لي سورس ديال الشون مانيتيك؟ كما قلت قبيله لي سورس دو شون مانيتيك كنرمزوا له بي، لو شون مانيتيك بي. اشنو هما لي سورس ديالو؟ اللي معروف المجال المغناطيسي هو ليمون، وشفنا قلنا غنبينوا بالاكسبيريونس باللي كورون الكتريك ان كورون
les courants électriques produisent des champs magnétiques. OK. ومن بعد غنشوفوا باللي واحد لا شارج كي او موفمون c'est-à-dire la vitesse ديالها différent دو زيرو ماشي الشارج ايموبيل. واش متفقين الدراري الله يرضي عليكم؟ سي بون نفهم لي السورس ديال لو شون مانيتيك بثلاثه. شباب واش واضح؟ سي بون الدراري؟ اوكي اشنو هما لي ديستريبيسيون ديال لي كورون في نظركم؟ قد يكونوا لينيك وسيرفاسيك وفوليميك ولا تري بيان. دونك نبداو باللينيك. واحد ديمونسيون هما لينيك. متفقين؟ ناخذ واحد السيركوي في لي فورم، واحد البورسيون من السيركوي في لي فورم اللي باركوري باغ ان كورون لينيك d'intensité I. اوكي هذا لو كورون قلنا ونشوفوا من لاسباس il va créer un champ magnétique. هذه صافي خديناها تنوصلوا ليكسبيريونس ونعرفوا بزاف د الحوايج كما كنعرفوا ليليمون دو شارج دو كيو لامدا دي ال سيغما دي اس غو دي في. اشنو غنعرفوا ليليمون ان élément دو كورون. اوكي دونك غنعرفوا l'élément دو كوا élément دو كورون غنرمز ليه بالدي سي. الدي سي هي élémentaire والسي هو كورون. اوكي دونك غنجي ناخذوا واحد ليليمون دو كورون دي سي. غير هاد دي سي عنده لو سونس ديال لو كورون الكتريك. لو سونس في هذا لو سونس غناخذ هاد ليليمون هكذا فيكتور. واش متفقين ان ليليمون دي ال هذا هو الدي سي وكندير بالرمز تحت منه بي. اشنا هي بي؟ هو لو سونتر ديال ليليمون. ان élément centré autour du point P. هذا ليليمون دي ال. دونك ليليمون دي ال centré autour du point P égale à quoi? Un élément de courant égale à I, le courant I fois dl. هذا l'élément dl هذا مش متفقين؟ هذا l'élément dl. دونك ديجا راكم عارفين dl والds والdv. سي بون شباب؟ دراري سي بون؟ سي بون شباب؟ اوكي دونك فرقوا بين ليليمون دو كورون والانتونسيتي. راه هذه لانتونسيتي اي ديال لو كورون. هذا راه ليليمون دو كورون. متفقين؟ دي سي ليليمون دو كورون. انا نعرف لكم كل واحد بوحديته. نجي نشوفوا دابا باغ اكزومبل ديستريبيسيون سيرفاسيك. اشنو هو ديستريبيسيون سيرفاسيك؟ باغ اكزومبل غندويو على مثلا هذا السيركوي في لي فورم. انا في هذه الحاله دوينا على سيركوي في لي فورم. ديزاكتيفيو لي ميكرو حتى نسولكم. دونك هذا راه السيركوي في لي فورم. الدراري اللي كيلتحقوا بينا ديزاكتيفيو لي ميكرو باش ما تشوفوش على الاصدقاء ديالكم. اوكي كاين ديستريبيسيون سيرفاسيك. باغ اكزومبل ناخذ واحد الناب دو كورون. ها هي. اوكي هذه غنسميها ناب دو كورون. كما كتعرفوا مثلا بلون انفيني في الالكتروستاتيك. ناب دو كورون. هنا اون فا شوازير ان élément ds de surface ds. اوكي qui porte واحد لا densité. هنا on va définir la densité de courant surfacique غنسميها GS. GS هي la densité de courant surfacique. هنا كندوي على courant. اوكي فين كاين لو كورون بلا سيرفاس. دونك هنايا اشنو كاين؟ لانتونسيتي ديال لو كورون. لانتونسيتي باش كتعرف هو لانتيغرال ديال جي اس سكالير دي ال. كندوي على لانتونسيتي ديال لو كورون شده التيار. مي ليليمون دو كورون قلت كنرمز له بالدي سي. دي سي سونتري اوتور دو بوين بي ايغال كوا دي سي ايغال كوا دي سي اي دي دو اس. هي جي اس فيكتور فوا دي اس. دي اس راه ماشي فيكتور. ليليمون دو كورون عاود لانتونسيتي راه برودوي سكالير. راه سكالير شده. مي ليليمون دو كورون راه فيكتور. دونك جي اس فوا دي اس. عقلوا عليهم. هذا ليليمون دو كورون دي سي. ناخذ باغ اكزومبل ديستريبيسيون فوليميك. دونك حنا راهي في سيونس دانتروداكسيون جينيرال. باغ لا سويت راه غادي نديفلوبي كل حاجه بوحديتها. دونك ان élément دو فوليوم لو كورون فوليميك. اوكي
دونك لانتونسيتي توتال اللي كترافيرسي ليا هذا هي اي باغ اكزومبل، هي هذه كامله هذه كبيره هذه هي اي في لانتونسيتي اي. اوكي اون فان ديفينير باغ اكزومبل في هذا لو سونس هذا عندي لا دونسيتي دو كورون فولوميك جي في، نعاود جي اس لا دونسيتي دو كورون سورفاسيك، جي في لا دونسيتي دو كورون فولوميك. لانتونسيتي ديال لو كورون في هذه الحاله ايكال كوا؟ هي الدوبل انتغرال على لا سورفاس فوا جي في سكالير دي اس. علاش؟ لان الا جيت نشوف هاد الجي في، هاد لو كورون كيترافيرسي هاد لا سورفاس دو باز هادي اللي لو غايون ديالها هو ار، هادي لانتونسيتي ديال لو كورون. ليليمون دو كورون في هاد الحاله سونتري اوتور دو بوين بي ايغال ا جي في فوا ليليمون دو فوليوم دي في. ناخذ واحد ليليمون دو فوليوم دي في هنايا، اوكي، وهذه هي لو فيكتور دونسيتي. دونك عقلوا على هاد ثلاث الحويجات، كاين لانتونسيتي ديال لو كورون ها اللي غنحتاجوها، لانتونسيتي ديال لو كورون وليليمون دو كورون. متفقين؟ دونك اشنو كيقول لنا لوا دو بيو اي سافا؟ لو شون مانيتيك اليمونتير تيقول لي بلي لو شون مانيتيك، لو شون كيما في الالكتروستاتيك باغ انالوجي، لو شون مانيتيك élémentaire. Élémentaire, ça veut dire quoi? dB, dE, créé au point M. Créé par non, par l'élément de courant. Voilà, l'élément de courant qui va créer le champ magnétique. Créé par l'élément de courant DC. En général, DC عنده ثلاثة الحالات لينيك سورفاسيك فوليميك. هو هذا تيقول لك بلي dB au point M égale mesurons هي البيرميابيليتي magnétique ديال le vide sur 4 pi ياك. L'élément de courant DC centré autour du point P produit vectoriel. أنا نوضح لكم l'exemple. مثلا ناخذ لو كا لينيك. ها لو كورون واش مفهوم الشباب لحد الآن؟ s'il vous plaît واش مفهوم؟ ها لو كورون I. قلنا on va choisir un élément de courant DC. عنده le sens ديال لو كورون centré autour du point P. اوكي هذا هو DL. هذا هو DC فيكتور qui est égal IDL في هذه الحالة. اوكي راه l'élément DL راه il est centré autour du point P. هذا il va créer en tout point de l'espace un champ magnétique. ها le point M من l'espace كما غتكون. أول حاجة il faut définir l'élément de courant. ها هو. ثاني حاجة le vecteur unitaire. ركز معايا مزيان ركز. Le vecteur unitaire dirigé من PLM. هذه هي le vecteur unitaire UPM. Le vecteur unitaire UPM. من البوان من السونتر ديال ليليمون البوان فاش غنحسب لو champ magnétique. Produit vectoriel UPM sur la distance PM au carré. هنا عندي برودوي فيكتوريال. حدي راسكم راه هذاك الشيء باش كنسميوه من بعد لو شو مانيتيك ما كيتسماش، ماشي هو ان فري فيكتور، بسودو فيكتور، لانه كيتعلق بالاورينتاسيون ديال الاسباس، كيتكتب على شكل برودوي فيكتوريال. سي بون نجيو لهنايا نديرو واحد شويه. دونك باغ اكزومبل الا باغي الفيكتور بي ام، اشنا هي الفيكتور بي ام؟ هي لو موديول ديال بي ام، لو موديول ديال بي ام فوا لو فيكتور يونيتار كي بورت هذا الفيكتور هذا. دونك من هنا يو بي ام ايكال كوا؟ الفيكتور unitaire هي PM sur le module de PM. هذه كلشي كيعرفها. إلا جيت نعوض هنايا، إلا عوضت PM فيكتور يعني ميو زيرو sur 4 pi l'élément de courant DC au point P produit vectoriel الفيكتور unitaire الفيكتور PM غتجيني PM مع PM كاري هي PM 3. دونك وهذا هو لينونسي ديال لا لوا دو بيو اي سافار. لا لوا دو بيو اي سافار énonce que le champ magnétique créé par un élément de courant واحد من هاد الثلاثه ديستريبيسيون، اما هذا اما نعوض باي دي ال الا كانت في لي فورم، الا كانت سيرفاس بحال الناب دو كورون نعوض بالجي اس فوا دي اس، كان ديستريبيسيون فوليميك جي في فوا دي في، كنعوض الحالات ديال دي سي. سا ديبون ديستريبيسيون ديال الاخر. ولا باغي لو شو مانيتيك توتال كري بار السيركوي كلها، راه هو الانتغرال على السيركوي على الديستريبيسيون ديال دي بي بكل بساطه. مفهوم الشباب لا لوا؟ لا رد عليكم واش مفهوم؟ ما كاين حتى شي سؤال سيل فو بلي؟ كلشي واضح؟ قبل ما ندخلوا واحد ليكزامبل جاوبوني الله يرضي عليكم. شكون عنده شي تساؤل هنايا؟ شباب اي سؤال؟ شباب اي سؤال؟ دونك n'importe quelle question. إلياس ماشي مزيان؟ سي تري بيان.
اوكي دابا غنجيو نشوفوا واحد ليكزامبل تيب. باغ اكزومبل غناخذ واحد الفيل AB de longueur L, il est fini, parcouru par un certain courant d'intensité I égale une constante positive, par exemple. Donc, فاش كنقول فيل راه شنو هو؟ راه ديستريبيسيون لينيك. واش متفقين؟ واحد ديمونسيون فاش كنخدم في هذه الحاله هذه. دونك اشنا هو لو سيستيم دو كوردوني لو بلوز اديكوا بالنسبه لهاد ليتود هذه؟ اشنا هو لي سيستيم دو كوردوني اللي نقدر نخدم به ويجيني مزيان؟ هو لو سيستيم دو كوردوني سيلندريك، حيت الفيل راه ممكن ندورو على لاكس او زد. باغ اكزومبل شوف معايا الله يرضي عليك هنايا ها لو فيل. دونك الا جينا اختارينا ليليمون دو كورون هنايا، هذا هو السونتر ديال ليليمون. سي بون لو سيستيم دو كوردوني اي بوان من لاسباس الي روبيري بار لي كوردوني سيلندريك. فوالا الا كتذكروا لي كوردوني سيلندريك راه مهمين، واللي عنده شي مشكل فيهم يرجع لهم. دونك قلنا باللي هذه هي الفيكتور غاديال او ار، هذه هي الفيكتور طونجون على هذا الساكل، هذه هي او تيتا، والفيكتور او زد راه الي ديريجي فيغ لو. دونك هذا هو لاكس زد، وهذا هو لو فيل باركوري بار لو كورون اي. واش متفقين الشباب دراري؟ دونك هاد الريبريزونطاسيون في لاسباس، ها البوان ام فاش غنحسب لو شون. دونك قلنا لو كورون الديستريبيسيون ديال الكورون هو هذا لينييك، il va créer en tout point de l'espace un champ magnétique اللي اتفقنا عليها. دونك الله يرضي عليكم بغيتكم تركزوا معايا مزيان. هاد لو بوان ام الا دورتها وجبتها لهنايا باغي ندير ريبريزونطاسيون بلان. اوكي باغي ندير ريبريزونطاسيون بلان. ها لو فيل ها هو دا عندي. اوكي لو بوان ام غتجيني هنايا. شوف الله يرضي عليك، شوف معايا مزيان. هاد لا ديستونس بي ام هي نسميوها ار. دونك هذه هي ار، ها بي ها ام هي ار. لو فيكتور او ار كي غتجي غتولي هكذا، il suit لو غايون، كتبع لو غايون. هذه هي او ار. لو فيكتور او تيتا كي غتجيكم اللي جيت لهنايا غتبان لك داخله، راه اونطرون، غتجي بحال ما هكا اونطرون، ها او تيتا. الفيكتور او دو زد راه طالع بحال ما هكا. سيل فو بلي شباب واحد فيكم يجاوبني واش مفهومه هذه؟ اللي عنده شي مشكل يقول لي سيل فو بلي. وي مسيو مفهوم. مفهومه. دونك نجيو لو كالكول ديالنا. دونك بور كالكولي هاد لو شو مانيتيك. دونك اول حاجه خصك اشنو خصك تعطي ليكسبرسيون ديال دي سي، ليكسبرسيون ديال يو بي ام ولا بي ام بحال وحده فيهم بحال، وعاد تحسب لو برودوي فيكتوريال، عاد دير لانتيغراسيون، عاد دير التكامل ديالك. نجيب شويه علينا ونحطوا لي زيتاب ديالنا. دونك سيغمون ا بي هي هادي دو لونغور فيني، ها هي ا، ها هي بي. Elle est parcourue par le courant stationnaire I d'intensité I. Donc, il s'agit d'une distribution de courant, distribution linéique. L'origine, par exemple, O ديال المعلم ديالنا. ها le point M هي هذه le point M ديالنا. C'est bon. هاد la distance نسميوها petit r هي OM. OK. قلنا le vecteur unitaire ER ها هي le vecteur unitaire ER. Le vecteur E de Z ها هي دي. La base locale en coordonnées cylindriques. Voilà E de θ, elle est entre باينه هاد السهم هكذا. سي بون. دونك لو بوين ام الروبيراج ديالها بالنسبه للفيل. دونك غنحدد دي زونغل ليميت هنايا، نسمي دي زونغل ليميت. دونك عندي لونغل ليميت الاولى هذه نسميها الفا 2، ولونغل ليميت الثانيه هي الفا 1. واضح عادي. دونك اشنو ليليمون دو كورون كي فا كريي لو شون اليمونتير. دونك عندنا لو شون اليمونتير هو هذا، ليليمون دو كورون هو هذا. اوكي لو دي سي اللي سونتري اوتور دو بوين بي، ها هو لو بوين بي ديالنا، هذا هو لو بوين بي سونتر ديال ليليمون ديالنا. متفقين؟ هذا هو لاكس زد. هاد ليليمون هذا il va créer un champ élémentaire. اشنو قلت لكم اللي خصناش من فيكتور؟ لو فيكتور يونيتير نرجع لا لوا، خصني لو فيكتور يونيتير يو بي ام. لو فيكتور يونيتير يو بي ام ديريجي من شنو؟ من السونتر ديال ليليمون لو بوين où je vais faire le calcul du champ magnétique. ها هي لو فيكتور يو بي ام، ها هي هذه. ممكن نعملها واحد ترانسلاسيون، واحد الازاحه بسيطه ونجيبها لهنايا، هي هذه. دونك هاد لونغل هادي اللي كنروبير بها لو بوين بي سونتر ديال ليليمون، هاد لونغل هادي هي الفا. واش الفا فاريابل ولا كونستونت؟ شي واحد يجاوبني واش الفا فاريابل ولا كونستونت؟ الدراري فيقوا شي فاري. سي تري بيان. الفا il varie entre alpha 1 و alpha 2.
علاش واحد اخر غيختار لك الفيل اوكي ها لو سونتر ها او هنايا واحد اخر غيقول لك اودي لو كورون طالع للفوق غنختار انا ليليمون ديالي هنايا اوكي غيقول لي لونغ الالفا ديالو ها لو بوين ام لونغ الالفا ديالو هي هذه دونك الفا باش ان لو بوين بي كديكري لك هاد لو فيل هاد ديستريبيسيون دو كورون خص الفا تفاري من الفا 1 حتى الالفا 2 حيت لي سا ديبون لو شوا ديالك ديال ليليمون نختارو هنا نختارو هنا نختارو هنا واش متفقين دونك الفا فاريابل سي تري بيان لو فيكتور يونيتير يو بي ام دونك بعد لو فيكتور او ام ايغال كوا او ام قلنا لا ديستانس او ام هو ار سوفون او دو ار سي تري بيان اوكي لو فيكتور يونيتير يو بي ام شي واحد يعطيني لو فيكتور يونيتير دونك الا كانت هذه لونغ الالفا الا كانت هذه لونغ الالفا غادي تكون هذه حتى هي لونغ الالفا مركزين معايا دونك كيفاش عندي دونك هذه هي او ار هذه هي او دو زد وهذه هي يو بي ام وهذه هي لونغ الالفا يلا شي واحد يعطيني يو بي ام البروجيكسيون اللي كنت شفتو في لا ميكانيك يو بي ام ايغال كوا ايغال وي شي واحد يقول لي البروجيكسيون PM égale R sur le نو cosinus نو de, نو نو de نو alpha. يو بي ام ماشي البي ام لو فيكتور يونيتير البروجيكسيون كوسينوس الفا suivant E de R. La projection هنا le moins sinus alpha suivant E de Z. اللي عنده مشكل في هذه البروجيكسيون راه مشكله عويصه هذه راه قريتوها في الميكانيك شويه في الالكتروستاتيك ومازال ما شفتوش الميكانيك سوليد دونك مفهوم لحد الان هنايا ها البروجيكسيون ديال فيكتور يونيتير يو بي ام دونك نجي نحط لا لوا دو بيو اي سافار لا لوا دو بيو اي سافار اينونس كو هاد لو جونتي هاد élément de courant هاد l'élément زوين هذا il va créer au point M un champ magnétique élémentaire dB اشنو كيقول لي au point M égale mesurons la perméabilité magnétique ديال le vide sur 4 pi اشنو l'élément de courant شنو هو l'élément de courant دي سي في هاد الحاله هو I دال في هاد الحاله هو I دال produit vectoriel UPM sur la distance PM au carré c'est très bien واضح دونك واجي معايا شوف معايا لو تريانجل او بي ام شوف معايا لو تريانجل او بي ام ركز معايا مزيان ركز معايا الله يرضي عليك مزيان ها او ها لو بوين بي ها لو بوين ام قلنا بلي هذه هي لونغل الفا هذه ديستونس او بي شي واحد يقول لي شنو هي لا ديستونس او بي بي راه كتعلق بزيد علاش نعاود الفيل قلت واحد اخر يجي يختار لي ليمون هنايا واحد لي ليمون هنايا دونك لالتيتود ديال بي لو سونتر ديال ليليمون كتغير دونك ممكن نكتب بي دو زد كيتعلق بزد دونك هاد لا ديستونس او بي غنسميها زد هي زد واش متفقين الشباب ليليمون دي ال دونك راحت معايا مزيان ليليمون دي ال ايغال كوا دي ال ليليمون كورون دي ال ليليمون كورون دي سي ايغال اي فوا دي ال ايغال اي فوا لو موديول دو دي ال et porté par quel vecteur alors l'élément de courant toujours il suit اشنو لو سونس ديال لو كورون طالع للفوق suivant E de Z شتي l'élément suivant E de Z qui est égal à I D de Z suivant E de Z علاش قلت دي ال هي دي زد يلا شي واحد يقول لي علاش قلت دي ال هي دي زد حيت شوف معايا لو سونتر ديال ليليمون دونك الا كانت هذه هي زد ليليمون اختاريته هو هذا هو ليليمون دو كورون اللي اختاريته هنايا دونك الا كانت هذه زد غتكون زد هذه الا كانت هذه هي زد شوف معايا مزيان الا كانت هذه هي زد من طبيعه الحال هاد لا فارياسيون هذه غادي تكون دي دو زد واش واضح الدراري دونك حضي معنا الله يرضي عليك دونك من لهنايا اشنو عندي انا عندي يو بي ام فيها الفا شوف معايا مزيان يو بي ام فيها الفا ركز معايا مزيان يو بي ام فيها الفا الفا راه فاريابل دي ال فيه دي زد وزد راه فاريابل وهاد لي فاريابل هادو ما عنديش حتى شي علاقه ما بيناتهم ما يمكنش نسيباري لانتيغرال خصني نشوف شنو هي العلاقه اللي كتربط ما بين هادو داكشي باش خصني نجي نشوف ار واش ار شي واحد يجاوبني واش ار فاريابل ولا كونستانت هاد لا ديستونس ار واش فاريابل ولا كونستانت باش ناكدوا على واحد النقطه مهمه جدا واش ار فاريابل ولا كونستانت علاش Car la position de M par rapport à O ne change pas. durant le calcul du champ électrique au champ magnétique du point M فاش كنحسب كنفيكسيوها ماشي فاريابل par la suite من بعد فاش نبغي نطراسي لالور ديال لو champ magnétique en fonction de la distance ديك الساعه غنفاريها ونرسم لك لا كورب مي durant le calcul خلال الحساب ديالي راه كنفيكسي لو بوين ام
Le point M est fixe, c'est-à-dire la distance R égale à une constante. أنا باغي العلاقة بين Z و R. أشنو غنجي ندير؟ شوف شي علاقة شي رابور. Z sur R. اش كتساوي Z sur R؟ Z sur R ما هي إلا طونجونت ألفا. ولا لا؟ طونجونت ألفا المقابل على المحادي. متفقين؟ يلا دابا ألفا فاريابل. ندخل هنا بلا ديريفي. ندخل هنا الله يرضي عليكم بلا ديريفي بارابور ألفا. ياك؟ وندخل هنا بلا ديريفي بارابور ألفا. ديال طونجونت ألفا. R قلنا كونستانت ما كيتغيرش. دونك غتجيني هنا 1 sur R غتخرج على برا. غتجيني دي دو زد سور دي دو الفا ايكال كوا لا ديريفي ديال طونجون. يلا شي واحد يذكرني ماتيماتيكمون العلاقه اللي بينها وبين الكوس هي 1 1 سو كوسينوس كاري دو الفا. سي تري بيان الله يعطيك الصحه. دوك من هنا غنخرج دي دو زد. دي دو زد هنا ايكال كوا دي دو زد ايكال ار فوا دي دو الفا سور لو كوسينوس دو الفا او كاري. هنا لقيت دي زد فهميت منها سي تري بيان. دونك دي زد كتبتها اون فونكسيون دو دي الفا. دونك غتسهل عليا لانتيغراسيون. غتسهل عليا لانتيغراسيون ديالي. اوكي دابا غنجي نحسب لو برودوي فيكتوريال اي دي ال برودوي فيكتوريال يو بي ام. يو بي ام عندي ديجا اكسبريمي. دونك غنجي اي دي ال اللي هو ليليمون دي سي اي دي ال برودوي فيكتوريال يو بي ام ونعوض ايكال كوا اي دي ال هو اي اشنو هو دي زد هو ار دي الفا سور كوسينوس الفا او كاري سويفون كوا سويفون او دو زد. قلت سويفون او دو زد ليليمون دو كورون دائما كيتبع المنحى ديال التيار الكهربائي. داكشي باش درتو او دو زد. برودوي فيكتوريال يو بي ام هي كوس الفا او ار موان سينوس الفا او دو زد. راه الا ما لقيتش هذه العلاقه بيناتهم راه صعب عليا الانتيغرال. يلا شي واحد يقول لي شنو او دو زد؟ او دو زد برودوي فيكتوريال او دو زد فيكتور برودوي فيكتوريال نفسها. يلا زيرو او زد برودوي فيكتوريال او ار. هنا غندير البيرميتاسيون. دونك عندي او ار او دو تيتا اي او دو زد. دونك من هنايا شنو عندي؟ دونك لا بيرميتاسيون شنو غتعطيني؟ يلا او زد برودوي فيكتوريال او ار ايكال كوا او زد برودوي موان او تيتا. او تيتا. نو بلوس او تيتا. شوف لو سونس او زد برودوي فيكتوريال او تيتا. اوكي دونك غتجيني اي فوا ار دي الفا على لو كوسينوس الفا او كاري. او زد برودوي فيكتوريال او ار هي او تيتا. ما ننساش لو كوسينوس الفا ما تنساوش. دونك انا دابا كان اكسبريمي دونك اي دي ال برودوي فيكتوريال يو بي ام. نحيدو برودوي فيكتوريال باش نانتيغري سامبلومون. دونك الكوس غيمشي مع الكوس غتجيني هي اي اوكي فوا لو ار فوا دي الفا سور لو كوسينوس دو الفا سويفون كوا سويفون او دو تيتا. باقي ما كملتش دابا. يلاه اي دي ال برودوي فيكتوريال يو بي ام. دابا جو في اكسبريمي لو شون مانيتيك اليمونتير. يلا نرجع لا لوا دو بيو اي سافار. اشنو كيقول لي لا لوا دو بيو اي سافار؟ دونك دي بي au point M هي ميو sur le 4pi IDL produit vectoriel UPM ومازال عندي PM. PM راها variable au carré. نعوض دونك هي ميو sur le 4pi. اشنو هذا؟ هذا هو I fois le R d alpha sur le cosinus alpha. OK suivant E de θ fois le 1 sur PM au carré. ما ننساوش 1 sur PM au carré suivant E de θ. دابا هنا خصني عاوتاني نخلي غير فاريابل واحد. اشنو هو الفاريابل اللي نقدر نخلي الشباب نظركم اللي سهل في الانتيغراسيون واللي كنعرف لي بورن ديالو هو الفا. كيفاريي من الفا 1 لالفا 2 وغنتهنا. سي بون اسكو سي كلير؟ سي كلير. نرجع لهاد التريونغل ديالي. نرجع لهاد لو تريونغل ديالي. دونك كما قلت حنايا في السيونس دانتروداكسيون جينيرال غير باش تعرفوا شنو كاين في لو موديول. وهاد لا سيونس هادي بالنسبه للدراري راه غتلقاوها في الويب سايت. نجيو لهنا سيدي ونحطوا هاد لو تريونغل ديالنا لونجي تريونغل. وخصنا نلقاو العلاقه عاوتاني بين كيما انتيغراسيون. شنو العلاقه بين بي ام والفا وداك الشيء كله؟ خذ معايا ار سور بي ام باش نتهنا من ار سور بي ام ايكال كوا. اشنا هي ار سور بي ام على ديستونس بي ام كوسينوس. لو كوسينوس الفا. عطاك الله الصحه. دونك 1 sur PM égale à quoi? Égale à cosinus alpha sur R. Je cherche 1 sur PM carré. نرفع هذا كاري. وصافي هنا تهنيت من PM. كتبتها اون فونكسيون ديال R au carré. و R راه كونستانت ما غتدخلش في الانتيغراسيون. دونك هذه هي ميو 0 sur le 4pi
I fois R d alpha sur le cosinus alpha. Achna 1 sur PM, il y a cos alpha au carré sur R au carré suivant le E de θ. مازال في les séances prochaines, Inch'Allah, غنعلمكم كيفاش كنحددوا l'orientation ديال الشون لو سونس ديال الشون مانيتيك حنا بيناه بلي سويفون او دو تيتا. ولكن كاينين دي ريغل اللي ما غاديش تكفيني هذه الساعه هذه ديال الانتروداكسيون جينيرال باش انني نابورديها. دونك جو في سامبليفيي لو كوس الفا افيك لو كوس الفا، لو ار او كاري افيك لو ار، il me reste mu 0 يلا اي sur le 4 pi يلا R مع R غتبقى لي هنا R 4 pi R اشنو اخر لو كوسينوس الفا دي الفا سويفون او دو تيتا. هذا هو الدي دو بي au point 1. Durant l'intégration, شنو بان لكم في l'intégration R constant. L'intégration غير على الدي الفا بوحدها هو لي فاريابل لا الدي الفا. اسكو لو او تيتا كتعلق بالفا؟ غتجي تقول لي واش او تيتا كتعلق بالفا؟ او تيتا toujours il est entrant. يعني durant l'intégration ما غتعلقش، ما كتعلقش بالفا. واش متفقين؟ وكنركز عليها مزيان حيت في ليكزامبل ديال سبير دائره ساكل غنلقاو هذا المشكل هذا ديال l'intégral. Donc maintenant, le champ magnétique B égale à quoi? L'intégrale de dB على السيركل كلها. Donc le mu 0, le I sur le 4 pi R. الدراري الا كنت كنزرب ولا شي حاجه يوقفني اي واحد فيكم في اي لحظه ويسول ويطرح السؤال ديالو بكل بساطه. دونك اشنا هي البريميتيف ديال كوسينوس؟ سينوس. سينوس. دونك هذا هو mu 0 I sur le 4 pi R. Le sinus donc هو sinus alpha 2 moins le sinus alpha 1. دونك حتى هذا لو دوكيمون فاش كنكتب راه غتلقاوه بي دي اف مقاد. دونك بي ام او بوين ام. نبقى لنا ونكملوا، غير ركزوا معايا في هذه لابارتي هذه. دونك انا لقيت لو شون مانيتيك كريي بار سيغمون عاديه ا ها بي ها لو ا اوكي ها لو او ها لو بوين ام. هاد السيغمون كيفاش عامله؟ فيني كما شفتوا في الالكتروستاتيك فيني سافو دير عندها واحد لا لونغور محدد ها الفا 1 ها الفا 2. وإلا قال لك شوف لو كا ليميت الا كان فيه الانفيني سافو دير كوا فيه الانفيني لا لونغور ديالو تيكون كبير بزاف. هذا هو لو كورون. الا كان كبير بزاف يعني باغ اكزومبل نقول ماتيماتيكمون بارلون لو بي طون فيغ لانفيني. الا كانت بي كتكبر اشنو فين الفا 2 طون فيغ كوا il va tendre vers quoi? P sur 2. C'est très bien. Donc fil infini ça veut dire alpha 2 tend vers P sur 2. تاك الله الصحه. Et alpha 1 vers quoi? Moins P sur 2 tend vers moins P sur 2. يكبر لو فيل كنوصل موان بي سور 2. دونك الفا 1 طون فيغ موان بي سور 2. نجي نعوض في ليكسبرسيون ديال السيغمون سينوس الفا 2 ايغال كوا؟ سور 4 بي ار. سينوس الفا 2 شنو هو سينوس الفا 2؟ هو سينوس بي سور 2 هو واحد. اشنو هو سينوس موان بي سور 2؟ هو موان 1 سويفون او دو تيتا. دونك هنا شنو غتجيني لو موان هي 2. دونك هنا غتجيني 2 غتمشي مع لو 4. Donc le champ magnétique créé par un fil infini, شفتوها هذه في السيزيام، هو mu 0i sur 2 pi r suivant E de θ. هذا هو le champ magnétique créé par un fil infini. C'est le champ magnétique créé par un fil infini. C'est bon الدراري؟ Oui, monsieur. كاين شي سؤال الله يرضي عليكم؟ شكون عنده شي تساؤل ولا شي حاجه نوضحها له؟ شكون اللي عنده شي تساؤل؟ اوكي اوكي انا نخلي لكم في الشات دابا لو سيت راه بانساينس.com راه تكتبي بانساينس يطلع لك في جوجل السيت ان شاء الله. اشنو اخر باغي نوضح لكم. دونك المهم اللي عنده شي كيستيون ولا شي حاجه ها لا شين يوتيوب ها الانستغرام ديالنا. وبالنسبه للوفر واخا نورمالمون درنا لو 15 سبتمبر هو اخر اجل التسجيل مي راه مازال مدنا حيت نورمالمون ما غتقراوش حتى الاول 10. داكشي باش اللي مهتم بالتسجيل في هذا لوفر هذا اللي كنأكد على انكم حضرتوا دابا لا سيونس. دونك اون فوا غادي تكونوا في بديتوا القرايه من طبيعه الحال تكونوا متحمسين. تقدر انك مثلا دابا في الايجابيات ديال هذا ان لي سيونس كيكونوا انتراكتيف وفي نفس الوقت ما تحتاجش انك تاخذ دي نوت مع لو بروف. كلشي كيتكتب قدامك هنايا. هذه كنقول لك كانت غير انتروداكسيون جينيرال وعطيتكم غير بارمي لابليكاسيون ديال لو كالكول بيو سافار. شرحنا لو بروغرام كيفاش غادي يكون عند الفيليير لو موديول عند الفيليير ديال اس ام بي اس ام اي اس ام سي.
دوزيام اني راه عندكم هاد لي موديول هادو كلهم راه دايرينهم. اللي عنده شي تساؤل يطرحوا في هذا الرقم هذا واتساب، او لا يدخل للسيت ديالنا غيلقاو في ليسباس ديال لي كور غتلقاو فيه هاد لا سيونس هادي اللي درنا اليوم اون اونغوجيستر. متفقين؟ دونك شكون اللي عنده شي رومارك؟ شكون اللي عنده شي رومارك الشرفه؟